الحقيقة نجاح متواصل في العام تعدى، donc بالحق معناها très reconnaissante للعباد اللي عاونوني، للعباد اللي وقفوا معايا، العباد اللي شجعوني باش نعطي اكثر ما عندي. Ma famille زاده، عائلتي بالحق، معناها من خواتي لبابا، امي، الكل، فهمت؟ donc عام محلاه، وان شاء الله مازال باش يجي الخير والبركه، معناها ربي يبعث رزقه، يبعثوا بالباهي، والحمد لله ياسر عندي ايماني قوي وصبرت. عديت مع على حاجات بالحق قبل معناها ما يصير succès هذاك، تعديت période ياسر هكا صعيبة شوية وكل، كنت صبرت فيها وكنت ياسر قنوعة، خاطر caractère ي déjà ياسر قنوعة، donc ربي يعطاني على قد قلبي وكا. متفائلة، déjà معناها les projets en négociation، قاعدين négocier كل شيء. ان شاء الله فما حاجات باهين باش يتقدموا، حاجات باش يعاونوني اكثر و في ال continuité في اللي قاعدة نعمل فيه، اللي هو التمثيل. معناها rien n'est clair، déjà سالوني، mais rien n'est clair، معناها مازلنا en négociation في les projets. ان شاء الله عندي un rôle principal مازلنا négocier فيه، اللي هو باش تعرض على في الجزائر معناها principalement. مازلنا عاد في تونس بنت الحوار، donc surprise باش تكون. ماذا بيا شو مازلت نحب نركز في تونس، مازلت نحب مازلت عندي راهو 6 mois ولا 7 mois ملي طلعت، donc ما نجمش نخمم نقول باش نمشي لمصر، ولا رغم اللي مصر مخليتها اخر حاجه، معناها مخممه برشا اكثرية على tout ce qui امارات، سوريا، معناها بيروت وكل شيء، donc les productions هذوك، les productions هذوك وكل. donc مازلت نحب نملى يديا من تونس، نخدم بالباهي بالحق des projets كبار في تونس، في بلادي، ومن بعد نخمم باش شنو معناها، est-ce que نخرج ولا نكمل ولا peut-être مش كان سوق العربيه، نشوف حاجة اخرى معناها. بشو physique لا، علاش؟ خاطر ال physique بالعكس c'est un handicap، عمره ما كان يخدم، surtout pour une fille، معناها بالحق handicap كبير. علاش؟ خاطر العباد كيف باش تشوف، ديما عندنا ال mentalité نتاع sois belle et tais-toi. اش معناها؟ معناها انت مزيانه، c'est bon، العباد تحكم عليك هذه مزيانه، sûrement ما عندها حتى شيء في مخها، مخها فارغ، فهمت؟ donc ندخل في les préjugés الخايبين اللي ما يخليوكش تعطي فرصه، يعطوك فرصة plutôt اللي انت توري لي راهو مانيش juste زينة كهو، راهو عندي وعندي وعندي. و vu que اني بديت على صغر سني، معناها 22 ans، donc يزيدوا يحكموا عليك اكثر. donc عمره ما كان الزين معناها هو اللي عاوني. déjà ال rôle اللي عملته ورده ما برينا فيه حتى معناها زين naturel على الاخر، هاكم شفتوا كل، donc ما تصوروش هو اللي عاوني. حظ bien sûr، ديما لازم coup de chance تجي لاي انسان في الدنيا هذيا، معناها اللي هو رزق يتسمى مع عند الخالق اكثر حاجة. bien sûr déjà je suis قاعدة نقرا في ال théâtre، عندي قداش ملي بديت، عندي 5 mois كي عند سي معاذ القديري. donc déjà j'ai pas pu me considérer معناها اللي اني actrice، ما نجمش نقول راني ممثله، ولا مش تو ما نجمش نقول راني اني ممثله، même حتى على les réseaux sociaux وكل شيء مانيش حتى actrice وكل شيء كيما يعملوا برشا. donc قلت لازمني نقرا théâtre، خاطر هذاك le nécessaire، يعني الحاجة المهمة plutôt نتاع التمثيل. نغني؟ لا، déjà تسمع في صوتي، ما فماش مؤهلات نتاع غني. bon شو طموحي راهي ما تقفش، معناها ما عنديش quel style dans 10 ans je me vois هكا، je me vois هكا، الله اعلم، العلم عند ربي. اما ديما متفائله، ديما je suis très optimiste، معناها donc sûrement باش تلقاني في بلاصة ياسر محلاها وفي كادر ياسر محلاه. ال rôle نتاع مريم بن شعبان في مكتوب وقتها، بالحق ذاك اللي ياسر محلي، وهي elle a bien joué، تبارك الله عليها مريم، donc ذاك peut-être عجبني برشا. لا لا جملة pas du tout، بالعكس الحمد لله يا ربي، اي équipe نخدم معاها ما نقعد صحابي وياها ونسلموا على بعضنا ونحبوا بعضنا، ما عندي حتى tension مع حتى عبد، يعني ما عندي حتى خلاف مع حتى عبد بال domaine، بالعكس. Bon، هو à la base قاري anesthésie، donc باش نكون anesthésiste. لا، ديما نحب je garde اسمي، بالعكس نحبه على الاخر. Déjà هو ما حبت تسميني سهي à l'époque، ياخي كلمتها عمتي وهي اسمها احلام، donc قالت لها من قلة الاسامي، avec كل احترامي معناها الاسم سهي وكل شيء déjà نحبه، اما عمتي وقتها ماك تعرف معناها ال famille، قالت لها على قلة الاسامي سميتها سهي، سميها احلام وكل شيء، donc سموني احلام ونشكرها عمتي اللي اسمي احلام déjà. يعني ديما عندي المحتى نقول مغني كان ربي، donc اللي عند ربي مش بعيد. بالنسبة لي الفقر عمره ما كان عيب وعمره ما كان مشكل. مثلية جنسية، bon شو كيما قلت لك، اني كان باش نحكيو côté دين باش نعطي réponse، كي باش نعطيها côté liberté وكل واحد حر، ومش اني ما عنديش معناها l'opportunité باش اني je juge معناها عبد، كل واحد حر. عندي صحابي معناها هكاك نعرفهم ونحبهم وكل شيء، donc عبد ما ضرنيش، ما عندوش مشكل معايا، كل واحد يقف وحده قدام ربي سبحانه. Déjà نفد برشا من العباد اللي يبداو يحكيو يقولوا اسمر ودرا شنيا، ديما j'attaque tout. كيما قلت لك معناها بالعكس نحب اني كان جاني l'opportunité باش نعرس براجل اسمر ولا حاجه، بالعكس ديما نحبها من قبل معناها. الحرقة والله شو راه ما تنجمش تلومهم اللي يعملوا هكاك، ما في ال sujet هذايا ما تنجم تلوم كان المسؤول، العباد المسؤولة على علاش خليت هذاك يحرق ولا يحب يهاجر من بلاده معناه. Personnellement ما مانيش contre، اما الحمد لله satisfaite حتى ب les imperfections اللي عندي نحبهم معناها، فهمت؟ Donc واللي يعمل اللي يحب يزين يزين معناها، الله جميل يحب الجمال. لي جملة alors لا جملة ما نحبش كي يكونش يبدا cas critique لازمها، sinon المراة باش تصير لها مشكل وكل شيء، اما كي يبدا كيكا معناها تطوعا باش تمشي تجهض لي impossible. Bien sûr هذا زاد à ne pas discuter جملة، مانيش suis contre. Déjà اني حتى الدخان والشراب اني ما لا نتكيف لا نشرب. تعدد زوجات bien sûr ليه، هو حتى ربي قال لك ان استطعتم معناها كان نجمت روحك، donc ليه معناها مادام عرس بيا مادام باش خليك satisfait الحقيقة، ما عندكش علاش باش تعرس. لا je suis contre الحقيقة personnellement، خاطر فماش بالحق راني قلت لك راه في الدين فماش ربي سبحانه كان يعرف مصلحتك، معناها ربي سبحانه حرم الظلم على روحه، باش يجي انت باش يظلم مراة ولا باش يظلم راجل، donc هو ربي قال لي donc ليه معناها مش يجيني يقول باش ناخذ قد خويا ولا حاجة. مفروضة صحيح اني déjà ان شاء الله ربي سامحني معناها نعرف لا غالب معناها نحب معناها هذيك تقعد بيني وبين خالقي، فهمت؟ معناها ديما راها علاقة بيني وبين خالقي، معناها نهار اخر كيما قلت اني باش نقف وحدي قدام وكان ان شاء الله يبدا راضي علينا وكل شيء، donc هذيك تكون sujet اخر، فهمت؟ باش تقول برشا تحكي بالدين وكل شيء، ما والله ربي سبحانه خلق العبيد اللي باش نتصدقوا لهم ولا باش نعطيوهم معناها يحسبهم الجاهل اغنياء من التعافف، معناها من التعافف ياسر تلقاهم ما يظهروش اللي هما محتاجين وكل شيء. Donc اني المتسول يقول اعطيني عمره ما كان معناها لا عند ربي باش ناخذ اجر، وبالنسبة لي هو déjà هذاك خدمة، خاطر وراهم خنار ما هو خنار، فهمت؟ Donc je suis contre التسول، ان شاء الله يلقاو لهم حل كيما تلقى وليد صغير مسكين شنيا ذنبه معناها مسكين مازال ما يعرف حتى شيء، يبدا يحلوا له عينيه على حاجات كيما هكاك. Donc surtout les générations الصغيرة كان يلقاو لهم حل وكل شيء كيفاش يخرجوهم من من المأساة هذيك اللي هما فيها. حاولت ديما نرمي روحي، يعني ببساطة تصيروا لي مشاكل راه من الحاجات هذوك. ما نعرفش est-ce que ديما ما خدمت وقتها في service في pédiatrie في سهلول، وقتها وليد صغير ما نجمش نسمي اسمه، هو كبير تو. امه مسكينه صار لها مشكلة وخليته عند شكون وهربت وقتها، ومن بعد ال bébé لا عنده لا ام لا بو، donc contactيت امه، جات امه، من بعد امه خايفة شوية خاطر صغيرة مسكينه وقتها وكل شيء ما تفهمش، راتو مسكينه وتسخف كل شيء، زدت هربت. اما في les jours اللي قعدت بحذانا في الدار وقتها عطاتنا quelques indices على بو، donc تحصلنا على بو، وتوا هكا عايش مع امه وبوه ورجعوا امه وبوه مع بعضهم، donc فرحانة على الاخر اللي اني عملت حاجة كيما كيك. اني وما déjà hérédité الحاجة هذيا من héréditaire، معناها ورثتها من امي، ما كيكا عندها ال caractère نتاع ديما تحب l'initiative نتاع راني نحب نعاون هذاك ونحب نعمل هذاك، donc ديما كان نلقى حاجة باش ندخل بالصلح bien sûr معناها نحب. نموت عليهم الحيوانات الكل، juste نكره حيوان برك اللي هو الوزغه خاطر تزغبني، فهمت؟ sinon الحيوانات الكل نحبهم، قطاط، كلاب، حنوشه. جمهوري ديما نقول العباد اللي تحبني، معناها يعني اول كلمة سالوها لي قالوا لي تحس في روحك مشهورة، قلت لهم راني نحس في روحي محبوبه، خاطر مش الفايدة انك تكون مشهور، الفايدة العبد كيف يراك moi يغزرك بعين كبيرة ويحبك، فهمت؟ نحب نقول كلمة برك خاطر هما العباد تو في مخاخهم يقولوا مازالت كيف طلعت وشنو مثلت وشنو عملت وكل شيء، juste نحب نقول للعباد هذوما راهو معناها il faut pas كيما ما لازمكمش تطيحوا ال moral للعباد، بالعكس كي تراو عبد طالع وما شجعوه، قولوا يا قاعد يعطي، استناوه باش يعطي، فهمت؟ ولا العباد اللي ديما تحبني وواقفه معايا وتشجع فيا وكل شيء، نقول لهم راني نحبكم برشا، دوك وزد نحبهم برشا، خاطر الكلام راهو بعد ساعات كي تسمع كلام اللي يبكيك تسمعش كلام اللي يضحكك، هذاك ياسر الكلام يشجعك، il te pousse vers l'avant، فهمت؟ donc نقول استناوني في اعمال جديدة ان شاء الله، نكون على قد المسؤولية نتاع العباد اللي تحبني وتتفرج فيا ديما. ان شاء الله ديما تشوفوني بعين كبيرة، ان شاء الله ديما نقدم احسن ما عندي، وان شاء الله من حسن الى احسن وكهو.